سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هذه مده ما درتش فيديو، صراحة كنت شوية مريضه، ولكن اليوم جبت لكم la recette اللي هضرت لكم بزاف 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 عليها، اللي هي ال poulet بال frites. يا البنات يجي روعه، مذاق خيالي، لازم تجربوه والطريقة سهلة. هنايا البنات درت poulet انايا rôti، نتوما بغيتو ديروا غير les pilons، غير les cuisses، اللي كان morceau تاع ال poulet اللي كان عندكم. هنايا درت la marinade، درت خلطه تاع les épices، donc نكتبها لكم en description. خليها تبات. من غداك ال poulet نتاعي غادي نقليه في شوية تاع زيت، شوية زبدة في كوكوط نتاعي. donc خليوه يطيب على خاطره، قليوه غير بالعقل، ما تزيدوش النار كاع بزاف بزاف، ولكن لازم تكون شوية مجهده، ولكن faites attention باش هذيك la peau تاعكم ما تلصقلكمش في le fond تاع ال cocotte، d'accord. donc هنايا نقليه على كاع الجهات بخاطره. ندير حبه تاع بصل كبيرة هكا باش تبنن لي شوية ال poulet نتاعي. ندير غير شوية تاع الماء، ماشي بزاف، ونغطي عليه la cocotte، ما نبلعهاش، غير نغطيه ونخليه يطيب فيه خاطره هكا واحد 15 20 minutes. هاد l'astuce انا البنات نديرها باش كي نديرها في ال four، كي يطيب ونخرجها ما يخرجليش ناشف، parce que هنايا من طيبتها نص طياب في la cocotte، تسمى في ال four je vais la mettre un peu moins de temps، donc ال poulet تاعكم ما يخرجلكمش ناشف. هنايا ال poulet تاعي من حمر لي فات هذيك 20 minutes، نديرها dans un plat اللي يمشي لل four، وندير فوقها هذيك الخلطة تاع الزبدة وشوية تاع هريسه. هذه ميمتي الله يرحمها كانت ديرها باش la peau تخرجكم bien croustillante، و en plus de ça تجيكم شوية piquante من تاكلوا la peau تاع ال poulet نتاعكم. donc هنايا طليتها بال bien، soyez généreux، ما تقلوش، ماذا بكم تكثروا معليش، وتغطيوها papier aluminium، دخلوها خلوها طيب هذيك واحد 20 ولا 30 minutes. من طيب لكم عاد نخرجوها. entre-temps من ال poulet تاعنا راه في ال four، نمشي نكمل la préparation تاع الفريك نتاعي. هنايا عندي شوية تاع la viande hachée البنات، لا كانت عندكم ديروها، ما كانتش عندكم ما ديروهاش، اختيارية. وشنو تزيد لكم البنه في الفريك نتاعكم. donc نقليها في شوية تاع زيت زيتون، ندير شوية تاع راس ثوم، فلفل كحل وشوية تاع ملح. هنايا الجلبانه تاني غير طيبتها في الماء وخرجتها، واللوز تاعي قليته ودرتهم على جهة. هنايا نوجد الفريك، نقلي شوية تاع بصله، واحد الحبة تاع بصله صغيرة مع راس ثوم، نقليهم. من بعد الفريك نتاعي غربلوه وغسلوه وديروه directement فوق هذيك البصله، غير خلطوه شوية مع البصله، ديروا الماء vraiment à peine من فوق من يتغطى، وغطيوه بال couvercle، خليوه يطيب. كي يشرب كاع الماء البنات كيما راكم تشوفوا، vérifiez الا دخل له شوية تاع الطياب، زيدوا له غير شوية تاع الماء من يشربه كامل هكذا. انايا نغطي هنايا هاد l'astuce، نغطيه بال papier aluminium، نطفي عليه النار ونخليه غير في هذيك السخانه نتاعه، غير في هذاك الحمى نتاعه يزيد يطيب. mais faites attention، il faut toujours vérifier. المهم يكون دخل له طياب، غطيوه بال papier aluminium، طفيو النار وخليوه même نص ساعة. من بعد كي توليو تذوقوا غادي تلقاوه طاب لكم. هنايا ال poulet نتاعي كان طاب لي، خرجته من ال four، عاودت فوق هذيك الطليه تاع الزبدة والهريسه. كيما قلت لكم طليوه بال bien، دخلوه في ال four. انا هنايا درتها 230 degrés، في الاول درتها 220 degrés قد ما طابت الدجاجة، ومن بعد باش يتحمر طلعت la température حتى ل 230 240 degrés من الفوق ومن التحت. كي يتحمر لكم خرجوه وديروه على جهة. هنايا البنات باش الفرك نتاعكم يجيكم بنين، parce que les épices ما درتش فيه، درت فيه غير الملح ودرت فيه شوية تاع فلفل كحل، هذا ما كان. درتها فوق هذيك la sauce اللي بقات لي في le fond تاع le plat au four اللي درت فيه ال poulet rôti، خلطتها خليتها تشرب كاع هذيك la sauce، ودرت فوقها شوية تاع معدنوس، ومن بعد درتها في le plat الكبير اللي درت فيه la présentation. هنايا البنات ثاني ال présentation كل وحده ودير كيما تبغي. انايا parce que c'était pour des invités وكاع، donc درت dans un grand plat parce que كلشي حطيته فيه. donc فرشت au fond، فرشت هذاك الفريك نتاعي، فرشته كما راكم تشوفوا، درت فوقه من بعد la viande hachée، ودرت ensuite les petits pois، الجلبان. هنايا البنات كما قلت لكم الفريك نتاعكم كي يبات يجيكم encore mieux ويجيكم encore بنين. هذا هو صراحة، هذا واش نتبات في هذا le plat، c'est que انا من وجدته le jour J، من غدا كان باقي نعاود كلينا، c'était encore meilleur. donc صاري له كيما الحريره، كاع الصوالح les épices البنات كي يباتوا يجيو encore meilleurs. من بعد هنايا كي كملت درت الفريك، درت ال viande hachée، درت الجلبانه، زدت فوقها ال poulet rôti، ومن بعد j'ai décoré بهذوك les amandes frites. ونقول لكم بالصحة والراحة، ان شاء الله تكون عجبتكم la recette. والله صراحة جربوها وما غاديش تندموا وردوا عليا الخبر. انا الحاجة الوحيدة اللي ناكد عليها في هاد la recette اللي لازم تنتبهوا لها هي الطياب تاع الفريك. الفريك يبغي طول البال وما تقلقوش عليه، وغطيوه وما تحركوش بزاف تاني بالمغرف تاعكم باش كما حنا نقولوا ما يتفتت لكمش. donc هذه هي النقطة الوحيدة اللي ناكد عليها. ولكن هاد la recette صراحة طيبة طيبة طيبه، و en plus de ça les invités تاعي ما عرفوش حتى شنو هو المكون، بقاو يقولوا لي القامح، برغول، خليتهم حتى التالي وعاد قلت لهم بانه الفريك parce que c'est des Algériens. donc حنا les Algériens نبغوا بزاف تاع الفريك. donc هاد الطبق je trouve qu'il est bien، ça change un petit peu على العادي. ونقول لكم à très bientôt، n'hésitez pas de me suivre partout، ونقول لكم تهلاو في رواحكم. السلام عليكم.